اسمك ايه يا حاج؟ اسمك ايه؟ ناصر عبد الله. عندك كام سنة؟ عندي 65. عندك ايه؟ تعبان؟ عندك ايه؟ لا اله الا الله. عندي 65. انت تعبان؟ عندك ايه؟ عندي 65. لا مش سنك، انت بتحس بايه؟ تعبك ايه؟ التعب بتاعك. انت بتقدر تتحرك؟ ايوه بتتحرك. ايه بتتحرك ازاي؟ ايه زي الناس. بتقدر تقوم من على السرير؟ ايوه. طب قوم كده. ايه زي الناس. طب قوم كده يا حاج. يا رب مسطرك. اروح بالتقليل بخليني اطلع على قلبي لما بيطلع حالي. طبعا راجل عادي ازاي ده بطلع بعجله وبنزل بعجله ومعرفش ايه، صعب عليه ده. انا لسه العجله دي اللي جابها لي الجيران بتوعي. وانت عارف عجله التقليل بقى مكسر بقى، انا طلعت وانا مريضه، يعني انا مريضه سكر. ده التحليل بتاعه، ده التحليل بتاعه كان اخر مره مش عارفه ما كنتش ده تحليله وحاجته. ده التأمين الصحي، ورحنا كتير للتأمين الصحي قبل كده. ايه؟ ايه غير الكلى؟ هو عنده غدة مشاكل. هو ليه؟ هو ليه؟ الله يشفيك. انت بس معايا. يا عم ما بعملش حاجة والله. يا حلو. مش عارفه 5 ولا 6 حاجه زي كده. اي حاجه. انت عايز ايه؟ اي حاجه. اي حاجه. عايز تتعالج؟ ايه؟ انت حاسس بايه دلوقتي؟ انت حاسس بايه؟ انت حاسس بايه؟ يا حول الله.